على بالي راكي تستناي في خبز صحي. واش حبيت نقول لك عزيزتي؟ اليوم جبت لك خبز هايل بزاف بزاف. تبعي الوصفه حتى الاخر. السلام عليكم غالياتي، واش راكم يا الزينات؟ راكم يا الغاليات؟ ان شاء الله كامل راكم بخير وراكم بصحتكم وراكم لاباس. اليوم جبتكم خبز هايل للرجيم ولا اللي عندهم السكري، يعني واش نقول لكم هايل بزاف بدون غلوتين، هايل بزاف. هنايا درت كميه قيس بيضه واحده، راح ندير لكم كسره ماهيش خبز. درت هنا بيضه، درت ديري علبه ياغورت ناتير. انا درت هذا الياغورت ناتير صنع منزلي، راهو كاين هنا في القناه، دوك نخلي لكم في صندوق الوصف. درت هنا شويه تاع جلجلان وشويه تاع سانوج، ودرت شويه خميره الحلويات ولا بيكربونات. فهمتوني؟ يعني حاجه سهله. ودوك تشوفوا المكون اللي جمعت به العجينه. ودرت شويه خل التفاح، يعني اختياري. اذا درتي بيكربونات ديري خل التفاح، واذا ما درتيش يعني اختياري. نخلطوا هذه المكونات مع بعضهم. ما عندكش دياورت ناتير تقدري ديري الحليب، صح؟ انا نفضل ياورت ناتير خير ولا جبن ريجيم خير. وهاو المكون السري اللي راح نجمع به، وهو دقيق الترمس. دقيق الترمس هذا اللي غني يعني بزاف بزاف، فيه بزاف فوائد ومليح، يعني اللي عندهم عفوا خالي من الغلوتين، يعني مليح بزاف. اللي بغاو يديروا حميه ولا راح يعاونهم. واليوم بغيت ابتكرت هذه الوصفه وحبيت ندير لكم كسره مش خبز، وجات يا البنات رائعه كيما الكسره اللي نديروها، يعني ما كانش منها اختلاف نهائيا. درت هنايا كما تشوفوا درت كميه، ودرت هنا الزيت، ونخلط كلش حتى نشوفها عجينه نقدر نتحكم فيها. كما تعرفوا هذو لي فارين هذو ما فيهمش ماده الغلوتين باش تقدر تحكم لك العجينه. تقدري ديري البيض باش يلم لك العجينه، او ديري القاطونه تشريها من العشاب، او انك تقدري تكومونديها من عند صفحه ابو القاسم. انا جبتهم الترمس والقاطونه دائما نجيبهم من عند صفحه ابو القاسم، والارقام راهي قدامكم وراهي ظاهره امامكم. ونزيد نخلي لكم الصفحه تاعو والسيت تاعو اللي تقدر تكوموندي من عنده. وبلا ما ننساو دائما حنايا ريجيم وكل شيء رانا نكملوا نهارنا ساعات بالماء، ساعات بالتيزانه، ساعات بالقهوه بدون سكر. واللي مازال ما يعرفوش قناتي الاولى مطبخ ايمان ديزاد اللي نديروا بزاف فيها ريجيمات واكل صحي، تنورني ثم مطبخ ايمان ديزاد. ونخلي لكم الرابط الثاني في صندوق الوصف. ونكمل نجمع العجينه تاعي حتى نتحصل لها عجينه تجي ما شاء الله هكذا كيما هكا. شوفوا كيف راهي دايره، بصح الشرط اللي لازم ديري به هو ورق الزبده. انا عاونت روحي هكا، جبت ورق الزبده ودرت شويه زيت كما تشوفوا هنا باش نتاكد باللي ما راهيش رايحه تنقص كما تشوفوا. وراكم تشوفوا من هيها فوق الكويزينير راني درت الطاجين راهو يسخن. وهنايا راح نشكلها على شكل خبزه عاديه كما نديروا رخساس. هاكو تشوفوا فيها راح جاوني زوج خبيزات يكونوا صغار، يعني راح تاكلي منهم ورايحه يعني يعني يشبعوا. تدي منهم قطعه ماشي بزاف، وقيس يعني الوجبه تاعك. وتكوني ديتي الخبز تاعك الصحي وكليتي به الوجبه تاعك يعني بدون خوف. يعني هذه الوصفه تستاهل انكم تجربوها. كيما راكم تشوفوا يعني حاجه سهله بزاف بزاف. ودوكا راح نديرهم نحطهم على الطاجين، بصح حنا كي ديروا عسوها كي طيب، ولازم ديروا هذه الطريقه كيما هكا. نديروا ورق الزبده من تحت ونزيدوا نعاودوا نقلبوها ثاني بكل بساطه. هكذا تكوني تحصلتي على اروع خبز، يعني رايحه يعجبك بزاف بزاف. المهم هذه ابتكار تاع هذه الكسره بدقيق الترمس كما قلت لكم اللي جبته من عند صفحه ابو القاسم. شوفوا هذيك الكسره، قولوا لي كسره ولا ماهيش كسره؟ جات كسره الله الله عليها، ما عندي ما نقول لكم فيها روعه. والبنه تاعها بالكم دقيق الترمس تقدري ديري به الحلو، وتقدري ديري به الكسره، وتقدري ديري به الخبز. ما عندي ما نقول لكم هايل بزاف بزاف بزاف. المهم يا البنات شو نقول لكم في الاخير؟ تهلاو في رواحكم، تهلاو في صحتكم. نتلاقى ان شاء الله في الفيديو الجاي، والى اللقاء.